السلام عليكم ورحمة الله، يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. النهاردة هنعمل مع بعض البوريك بطريقة سهلة جدا جدا. إن شاء الله هيعجبكم بجد. طعمه طلع رهيب جدا، مقرمش وطعمه في منتهى الجمال وطعم قوي والله. أنا بشكر فيه قوي كده علشان أنا بحبه جدا جدا، يعني ده من الاكلات المفضله بتاعتي يعني. فيا ريت لو لسه ما اشتركتوش معايا في القناه اشتركوا وفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد و... وعرفوني برضو رايكم في الكومنتات. يلا نبدا على طول كده، بسم الله. اول حاجه معايا بصلايه متوسطه قطعتها، ومعايا هنا نص كيلو لحمه لان انا برضو معايا نص كيلو جلاش، دي الكميه المناسبه بتاعته. وهنحط كده معلقة فلفل اسود، مش هحط الملح دلوقتي، بحطه بعد ما تستوي شوية. علشان ما تأخرش في السوا بتاعتها، يعني ما بنحطش بالذات في اللحمة الملح الأول، يعني لو في الفراخ عادي مفيش مشكلة، إنما اللحمة لأ بتتأخر. بعد كده بقى هنفضل نقلب فيها شوية كده بس لحد ما لونها كله يتغير، ونفضل برضو نقلب فيها كده، ولما تقرب بس تستوي زي ما قلت هنحط عليها معلقة ملح. طبعا احنا بنبدأ باللحمة الأول، لازم نسويها الأول علشان هي اللي هنحشي بيها طبعا البوريك أو الجلاش. هي نفس الطريقة المصرية بالظبط لكن يعني متضاف ليها حاجات بسيطة جدا، وبتتعمل بطريقة اللف اللي أنا هوريها لكم برضو إن شاء الله دلوقتي. وبس كده خلاص هغطيها تكمل سواها. وبعد كده بقى اول ما تستوي ناخدها نحشي بيها الجلاش بتاعنا او البوريك. الحاجات بقى المكونات اللي معانا دلوقتي اللي هي التشريبة بتاعته. معايا هنا معلقة دقيق، وكمان معانا هنا بيضتين. هنحط كله على بعضه كده في البولة اللي معانا دي. ومعايا برضو هنا دي معلقة ملح ومعلقة فلفل صغيرة ونص كوباية زيت. هنحطها برضو، كله هيتحط على بعضه كده. و... ومعايا برضو نص كوباية سمنة، اي نوع سمنة انت عايزاها، بلدي او نباتي زي اي اللي موجود عندك يعني. كله حلو زي بعضه هيطلع كويس. وكوباية اللبن اللي انا ضفتها معاكي دلوقتي. وكل دول بقى هنقلبهم مع بعض كده هيبقى طعمه حلو قوي بجد، يعني الطريقة دي عجبتني جدا برضو، طلعت حلوة قوي. احنا طبعا الطريقة العادية بتاعتنا اللي هي بتبقى كوباية لبن، ومعاها بيضة او بيضتين برضو، وملح وفلفل وبس كده. وطبعا كنا الجلاش بنفرده بندهن طبقة طبقة كده من الزيت او السمنة زي ما تحبي. لكن انا كنت بدهنه بالزيت وبس كده. طبعا هبقى اعمله معاكم برضو ان شاء الله، لان ده او ده حلوين جدا وطعمهم في منتهى الجمال. وخلاص هنفضل نقلب كده في المكونات اللي معانا دي كلها، وهكتب لكم برضو المكونات دي في صندوق الوصف علشان ما تنسوهاش. واي حاجة ركزوا في صندوق الوصف علشان احيانا بحب اضيف حاجات فتبقوا تاخدوا بالكم منها. وخلاص كده جهزت معانا. هنجيب بقى النص كيلو الجلاش واللحمة بتاعتنا دلوقتي، ونظبط الدنيا ونبدأ الطريقة بتاعتنا. احنا بقى هنجيب الكيس اللي بيكون فيه الجلاش ده، هنفرده مع بعض دلوقتي. علشان نفرد عليه طبقات الجلاش. او لو الرخام عندك نظيفة برضو تمام مفيش مشكلة، لكن يعني الافضل على الكيس، لازم على الكيس علشان هنعمل الجلاش او البوريك رول كده، فلازم يكون على الكيس علشان هوريكي الطريقة دي دلوقتي. هناخد كده وندهن طبقة طبقة. انا هدهن 4 طبقات وبيكون كده كويس جدا. دي اول حاجة، يعني التكات دي قابلتني فلازم برضو اقول لكم عليها. انا جربت دي اول حاجة، اني اسقي كده كل واحدة ادهنها بالمكونات اللي انا عملتها معاكم دي دلوقتي. لكن وانا جاية اعملها رول برضو حسيت انها بتكون تخينة قوي او مش عارفة اتحكم فيها كويس، فهعملها تاني بقى معاكم دلوقتي. هسيب اول طبقة مش هحط عليها التشريبة دي علشان اقدر الفها براحتي، يعني حتى لو بلفها بايديا مش هتتقطع ولا هتتعجن ولا اي حاجة. ركزوا بس معايا في الطريقة دي ان شاء الله هتعجبكم بإذن الله. انا بس بحب اقول لكم على اي حاجة علشان ما تقعوش في اي غلط كده، ويعني وحاجة تتقطع منكم او تبوظ منكم او اي حاجة.
زي ما انتم شايفين كده لقيت الجلاش مبلول كده من تحت ومش قادرة اتحكم فيه بايديا، فلازم يبقى على الكيس. وعلشان برضو اني وانا بشيله اكون مرتاحة، فمش بيكون ماسك نفسه كويس قوي. فانا جيت هنا جبت طبقة من الجلاش ما دهنتهاش، فهحط بقى الطبقة التانية فوقيها وهدهنها. هتشوفوه دلوقتي هكون واخدة راحتي فيه وانا بعمله رول، مش هيتقطع مني وهشيله بكل سهولة. وبعدين بقى لما نحطه في الصينية، انا اصلا دهنت الصينية وبعد ما احطه بقى في الصينية كمان هدهنه من على الوش بالتشريبة اللي معانا دي برضو. فكده اضمن حاجة انه ما يتقطعش منك وانتي بتشيليه او انتي بتعمليه رول، فهيبقى كويس معاكي جدا. اهو كده هخلصه اهو. وهنبدأ بقى نحط اللحمة بتاعتنا دلوقتي. لو حبيتي برضو تضيفي عليها فلفل حار بيبقى كويس برضو، يعني اللي بيحب الاكل حار شوية او كده فبيبقى طعمه حلو، وهو فيه حراق شوية حاجة بسيطة بس. بس خلاص كده هنعمله بقى رول دلوقتي بجد. هيطلع مظبوط وحلو قوي، حتى مش هتكون تخينة كده زي الاولانية. ممكن برضو تدهني حاجة حاجة كده، او ممكن زي ما قلتلك تلفي، وبعد ما تخلصي خالص آه تبقي تحطيه بقى في الصينية وبعد كده تدهني. دي كده كويسة برضو، انا جربتها قدامكم اهو، كده كويس وكده كويس. شايفين الاولانية مبهدلة شوية لكن مش هتبان خالص في الاخر بجد، وتحفة زيها زي الباقي. لكن علشان اقدر بس اتحكم فيها وتبقى كويسة وما تتبهدلش منك، اعملي الطريقة اللي انا قلتلك عليها دي افضل. تسيبي واحدة كده من غير ما تدهنيها، وبعد كده تبقي تدهني في الاخر زي ما انا عملت كده دلوقتي. وبس هحطه في درجة حرارة عالية في الفرن، وبجد تحفة جدا. المفروض كنت انا اقطعه لكن نسيت معلش بقى. لكن قطعته دلوقتي عادي مفيش اي مشكلة، بالراحة كده ما حصلوش اي حاجة برضو زي ما انتم شايفين اهو الحمد لله. لكن الافضل انك تقطعيه. انا دقته برضو كان جميل ومش فيه اي حاجة من جوه ولا حاجة، يعني حلو مستوي من بره ومن جوه زي الفل. بجد هتعجبك الطريقة دي جدا جدا. انما طبعا الناس اللي بتحبه مش مقرمش تقدري تغطيه بعد ما يطلع، عشان في ناس بتحبه مقرمش وفي ناس مش بتحبه مقرمش، بتحب يكون طري. فالناس اللي بتحبه طري فتغطيه وهو هيطرى، انما طبعا الاغلبيه اظن زي كده بيحبوه مقرمش فبيبقى حلو جدا جدا. والف هنا وشفا ليكوا يا رب. ولو عجبكم الفيديو اوعوا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش معايا، وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد بإذن الله. بجد حلو جدا ولازم تجربيه ان شاء الله. انا نسيت اقولك انك لازم برضو تسخني الفرن الاول، وحطيته على درجة حرارة عالية. ما خدش وقت بجد في الفرن، يعني تلت ساعة تقريبا، حتى ما شغلتش الشواية كان هو احمر من تحت وفوق. وبألف هنا وشفا يا رب مقدما. وما تنسيش تقولي لي رأيك لو جربتيه، بجد رأيكم مهم عندي جدا. وإن شاء الله يا رب كل وصفاتي دايما تعجبكم وتكون سهلة عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله.